دايما بنشوف محتوى بيتكلم عن ازاي الست تتعامل مع صدمة الخيانة، او تعمل ايه لما جوزها يخونها، تنفصل او لا، او تعمل ايه علشان ما توصلش ان هو يخونها، ما توصلش للمرحلة دي. لكن القليل قوي اللي بيتكلم ازاي الراجل يتعامل مع التروما اللي حصلت له لما مراته بتخونه، خاصة لما يكون في بينهم ريليشن اصلا كان مبنية على تعارف سابقا وحب والكلام اللي انتوا فاهمينه ده، ويجي بعد الجواز بقى يقابل الصدمة، صدمة عمره. مش سهلة خالص، صعبة وصعبة على البنت برضو. هو يعني لو انتي مش حابة الموضوع، مش حابة الجوازة، مش مرتاحة، شايفة ان الراجل ده خانقك قوي كده، كمليش. من الأول نمشي مشوار طويل مع بني آدم شقيان، بيشتغل، بيحوش، بيعمل كل حاجة، كوني انتي مبسوطة، موفر لك كل حاجة، بيصرف، مش مقصر. علاقة سوية. ليه بقى تيجي من ورا ظهره فتديله الضربة القاضية اللي تخليه يقفل من كل ستات العالم اللي بعد كده، وممكن يقفل أصلا من الجواز؟ في ناس عملت كده فعلا، في راجل ممكن يقفل فعلا وما يتجوز باقي الحياة، يعني حصلت، شفتها. الست ممكن تعمل تخطي لصدمة بعد كام سنة وتتجوز. هو بالنسبة له الخبطة قاضية صعبة، شايفة ان هو مش ده اللي انت عايزاه، ما نكملش. ما تنزليش من نظره، انفصلي بهدوء. ما تنزليش من نظر اي بني ادم، لا الدين ولا الاخلاق ولا المبادئ ولا التربيه ولا اي حاجه تديك الحق انك تعملي كده اصلا. بغض النظر انت ما بتحبهوش، بتحبيه، ربنا امرك بالطاعه، مش اختيار، هي واجب، هي فرض. او في مشكله في العلاقه عايزه تعالجيها، عالجيها، بس ما تختاريش الاسهل. الموضوع وحش قوي، صعب، وفي الم، صدمة ممكن تاخد سنين عشان تتعالج، عشان الراجل ده يرجع يثق في الناس. لو بتعملي حاجة ضد الدين وضد اللي انت تربيتي عليه، ارجعي عن القرار ده، عالجي مشكلة علاقتك اللي انت فيها، وليكي القرار انك تكملي او ما تكمليش.